جواد مجيد، ينعاد عليكم وعلى سوريا بألف خير، وتضلوا كلكم بألف خير. اليوم من أحلى الأيام اللي إن شاء الله فيها فرح وسعادة لكل السوريين، مو بس المسيحيين، لأنه نحن شعب واحد وبلد واحد ووطن واحد. ونتمنى الأمن والأمان والسلام لكل الوطن والمحبة تعم كل سوريا. الله.